ني شحال معفرة هادي بلا حاسة براسها هادي بلا حاسة براسها تعطي داك لامبرسيون بغي ما مسوقاش ما هياش في هاد الدنيا. هذا غير ايشانتيون صغير على شنو كنسمع. بيان ايفيدامون لو سوجي نهضروا عليه اليوم اللي هو حتى هو اون اكسبيريونس كيفاش ديال الاش كنجرب اللي هما لي بريجوجي. ماشي بوحدي دوز هاد ليكسبيريونس بغي غادي ندوز هاد ليكسبيريونس كنا دوزناها كو سوا كبار صغار كي كو سوا لاج كتبقى بيرسيبسيون ديال الناس اللي كيشوفوها عياسون ما يعرفونا او فون شكون حنا. حتى كتدوز واحد لا بيريود فين الاخر كيعرفك مزيان كتعرف عليك اكثر كيعرفك مع النهار الاول نهار ثاني نهار الثالث جينيرالمون في الاخر كتسمع عرفتي انا قبل نعرفك كيف كنت قبل كنعرفها ما عرفت شنو لا كتعرفت عليك صافي ولاك هذوك صار ايطوال زعما جو مسوي روندو كونط كو صار غيان افوار زعما الله يهدينا وصافي. ولكن ما ننساوش بان كاين واحد العامل مهم حنا نقدروا نقولوا اون باز اللي كيتبنى عليه هاد البريجوجي ولا هاد الاحكام المسبقه اللي هو البادي لانجويج. يعني كتلعب واحد الدور كبير على كيفاش كتعامل كيفاش كيشوفوك الناس اون فيت. يعني انه يقدر واحد غير من لو كومبورتمون ديالك صافي يبني عليك ها معفر ها تو ني با سيريو هذا هي شتي لو كوتي بيرسونيل. يعني واحد مع واحد تو طوفو بالنسبه لك انا ما مسوق انا عارف راسي شنو. ولكن هذا حصل اللي كتلقى المشكل الكبير هو في لو كوتي بروفيسيونيل وانه كتكون اون فاس ان ريكروتور والبادي اوتوماتيكمون هذاك البادي لانجويج ديالك هو بالنسبه لي صافي بنى البريجوجي ديالو بانه انت معفر ما مسوقش ها جاي داير باغي تحط السي في وتزيد. يعني اوتوماتيكمون هو بنى لك دي بريجوجي اللي ما فيكش اللي بالنسبه لك انا لا سي با سا سي با دو تو صرا بالعكس جو سيريو جو سوي ما جي با بور جي هو اوتوماتيكمون صافي كدا باس. علاش الوغ هنا كتلقى المشكل بانه داكشي اللي كتقول il ne reflète pas البادي لانجويج ديالك. وهذا راه مشكل يعني باش اول حاجه باش تقدر تحل هذا المشكل هو لا كونسيونس تكون عارف بانه ايفيكتيفمون داكشي اللي حاس به الداخل ما كيتريفليكتاش. وهاد القضيه نقدر نقول لكم انه انا طريالي انا بالنسبه لي دابا انا هذا سان بروبليم لي بارفوا ça me pose des problèmes à part le côté personnel كما قلت لكم قبيله on s'en fout. ولكن في le côté professionnel راه واخا اون فاش tu es recruté راه سي با غراف. ولكن دابا غا في لا فاز ديال الريكروتمون يعني اون فاز ريكروتور اوتوماتيكمون كيحط عليك هاد لي بريجوجي كتبس تقول اش كاين. دونك يا ان بروبليم لا. دونك اول حاجه بيسكو كاين ان ديفلوبمون ان اول حاجه هي كاين لا كونسيونس. يعني جو سي كو بادي لانجويج ما عندوش علاقه مع داكشي اللي كنحس به داكشي اللي كنعبر به. دونك مزيان سي بور سا كو خصنا فريمون نردو البال لو كومبورتمون دو كور ديالنا ان كل بارتي من لو كور جينيال. ناخذ غير ليكزامبل ديال العينين. باغ اكزومبل الا كنتي جالس وكنت بقيتي كترمش بالزربه عندها اون سينيفيكاسيون يبقى انك مخلوع وما محطوط ما حاسس راسك انك ماشي مرتاح ما مرتاح ما مرتاحش. كاين اوسي واحد الرموز ديال اللي كتشوف الفوق على اليمين صديق كتفكرتي شي حاجه كتحاول تغكريها في دماغك. الا كنتي كتشوف الفوق على اليسار صافي دير كنتي تاساي دو كريي ديك لا سيما ديك ليماج. اللي كتشوف لتحت على اليمين تو بوز دي كيس شوف كتبقى تسول راسك شنو كاين. واللي كتشوف لتحت على اليسار صديق كنتي سون اما ما مرتاحش ماشي يكون لي ما مرتاحش في كل دي كونفور ولكن بلوتو اما كتحس بلا دولور بلا برولور. دونك كتشوف بانه دي جيست لي صغيورين عندهم سينيفيكاسيون. يعني انا الا كانت لا بيرسون اون فاس ليك عارفه هاد اللعيبات راه اوتوماتيكمون غادي تدرسك. دو لامبورطونس
ترد البال راه ترد البال شنو هادشي. يعني تقدر دير اون بوز لهاد لا فيديو وتعاود هادشي كامل اللي قلت لك عليه، ترد له البال لراسك. الفات كتشوف الفوق على اليمين، الفوق على اليسار، الفوق تحت اليمين، تحت اليسار، هادشي راه كيطراني دابا. انا اللي وقفت راسي وبقيت كنشوف راه ايفيكتيفمون هادشي كاين. ايفيكتيفمون كاين مشكل الترماج، وكاين هاد اللعيبه ديال الفوق لتحت الفوق هذا راه سي فغي. يعني ملي كتلاحظ كتقول وي سي فغي كاينه هاد القضيه. ما عمرنا ما كنردوا لهم البال، ولكن لا بيرسون لي اون فاس دو نو قدرت تغماركا سورتو الا كانت عارفه. دو لامبورطونس نكونوا فريمون كونسيون كو ايفيكتيفمون يا ديزيكيليبر بين بادي لانجويج وشنو كنقولوا. لانه سي الا كان داكشي اللي كنقولوا مطابق مع بادي لانجويج ديالنا، راه اوتوماتيكمون لا بيرسون ان فاس لي كتيق ولا تثبت داكشي اللي كتقول. ولكن اون فوا ما كاينش تطابق داكشي اللي كتقول بادي لانجويج، لا بيرسون ان فاس ليك غتمشي نيشان مع البادي لانجويج، وفاش كتلقى راسك لا ماشي هادشي ماشي انا، لا هادشي ماشي هو هذاك. دو لامبورطونس انكور اون فوا نرجعوا لا بروميير فاز ديال تروفي لا سوليوشن ديال هذا المشكل، هي لا كونسيونس. تكون كونسيون بان افكتيفمون كاين هذا المشكل. ثاني حاجه 5 مينوت بليز التعبير. ثاني حاجه تقدر دير كوم سوليوشن هي تلاحظ راسك قبل ما تلاحظ الاخر. اول حاجه تلاحظ راسك كون جو كومبورت، كيفاش واش افكتيفمون دي لانجويج ديالك واش مطابق مع داكشي اللي كتقول. حاول تصور راسك، تحاول بوز دي كيسيون على راسك اون فاز ميروار وتسجل باش تشوف افكتيفمون كيفاش كتكومبورطا. واش كاين دوك لي سي دوك اللعيبات اللي قلت لكم قبيله افكتيفمون كيداروا، واش كتزير، واش داكشي واش بادي لانجويج ديالك كيريبريزونط داكشي اللي كتقول ولا لا. دونك حاول دو اون بروميير ليو اوبسيرفي راسك، تلاحظ راسك. عاد انسويت تلاحظ اوتروي، تلاحظ لا بيرسون ولا المجتمع اللي اون فاسيك باش كون تعرف وداكشي افكتيفمون واش انا بوحدي ولا تا هما. و فور ميزور مع لوبسيرفاسيون قدر منها تولد واحد القدره على التمييز ديال داكشي اللي كتقول واش طابق مع البادي لانجويج. نعطيكم ان اكزومبل ديال واحد بسيكوثيرابيست إريكسون. alors كان à 17 ans كان il était paralysé, ce qui fait il était obligé d'être confiné à la maison pendant des mois et des mois. donc qui dit paralysé يقدر يتحرك ولا يهضر. دونك شنو نقدروا يدير غير اوبسيرفي. هو كان عايش مع عائلته مع سي بارون مع خوتو. دونك شنو كان كيدير؟ كان كي اوبسيرفي لور كومبورتمون، كان كيلاحظ بانه بارفو بادي لانجويج ما مطابقش مع داكشي اللي كيتقال. هو فور ا ميزور ديك لا براتيك افيك لو طون ولات ديك القدره ديال باش يعرف واش افيكتيفمون داك بيرسون ولا بادي لانجويج ديالها واش مطابق داكشي اللي كيتقال، ومن تما ولا عنده هذه القدره. وبارفو كان كيقولوا الناس بانه زعما عنده ان دون ولا عنده هاد باش كنسميوها القدره ولا طاقه سبليمونتير عنده غير هو. ولكن افكتيفمون بلوتو ما عندهاش علاقه مع طاقه ولا شي حاجه عنده غير هو، لا سي اونيكمون ملاحظه كي بري بوكو طون. وديك الملاحظه خدات بوكو طون خلاتو تولي عنده ديك القدره ديال التمييز بين واش افكتيفمون كذاب ولا ماشي كذاب سور لا باز دو كومبورتمون ديال بادي لانجويج ديالو والهضره ديالو. دونك من هنا on peut conclure que les 3 étapes comme solution لهاد لو بروبليم هو être conscient de 1 تكون واعي بان عندك هاد الاشكاليه، دو تلاحظ راسك تشوف شنو المشكل اللي كاين تحاول تصلحه، و اونتر طون اللي هو الحل الثالث هو تلاحظ الناس الاخرين اللي اون فاس ليك، الناس الاخرين كسوا لي اون فاس ليك كسوا لي دايرين بيك، باش تشوف qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui se passe pas, qu'est-ce qui passe pas. الا كنتو نتوما عندكم هاد المشكل ديال بادي لانجويج ولا لو كومب ولا فوالا بادي لانجويج مطابقش مع الوردز، مطابق مع داكشي اللي كتقول باش اللي كتحسوا بداكشي اللي كتعبروا به، ردوا البال، عاودوا شوفوا لا فيديو و
Entre temps, j'aimerais bien découvrir شنو كتسمى les préjugés اللي عندكم عليا. Juste pour découvrir, خليوني en commentaire باش نعرف vos préjugés. Et voilà, c'était la vidéo de la semaine. J'espère inchallah نحب plus de vidéos durant la semaine. Donc voilà, this is the end of the video. J'espère que عجبتكم. إلا عجبكم هذا le type de contenu, n'hésitez pas تخليوه لي en commentaire باش نعرف شنو عجبكم شنو ما عجبكمش, ونركز على شنو لي بوين اللي نركز عليهم ولي بوين اللي ما نركزش عليهم اكثر القل. علاش نركز على ما نركزش. اي اوسي الى عجبكم المحتوى ديال القناه ديالي ما تنساوش تشتركوا في القناه. لو بوطون انا جوست يشتي لي بوطون روج حلو حمامر تهوى منه, يسوفي دو كليكيو عليه واحد لافليش واحد الجرس هو شهوه هو باش يوصلكم نوتيفيكاسيون اون فوا جونس في فيديو. ما تنساش اوسي دعمني بكومونتير اي لايك لا فيديو. فوالا, j'espère que la vidéo تكون عجبتكم. See you in the next video with hashtag Anjara.